السلام عليكم، أزول فلاونت تحذايين، ان شاء الله تيليم بخير البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله كيما وعدتكم، هبلتوني هبلتوني هبلتوني. كاين شي بنات يعني نستعرف بهم، يعني كما يقولوا يعني قالوا لي بالسيف عليك تورينا كيفاش نخدموا هذا الموديل بالسيف. نستعرف بكم. تحياتي لكم كامل حبيباتي متتبعاتي، نحبكم بزاف بزاف. على بالكم كي نحط حاجة وانتم تتبعوني من في الانستغرام في الفيسبوك تقولوا لي يعطيك الصحة، بالك راكم تشجعوني وراكم تزيدوا لي الحماس نزيد لكم اكثر واكثر. والله العظيم كاينين des modèles راني نديرهم على جالكم باش نوريه لكم، parce que كاينين بزاف بنات قالوا لي على جالك انتيا رانا بدينا في هذا المشروع. ان شاء الله تربحوا كامل البنات في هذا المشروع. هنا البنات كما وعدتكم كي حطيت لكم هذا la vidéo، على بالي عجبكم كامل هذا ال modèle، surtout في تنسيق الالوان، وعلى بالي هاد la couleur تمشي بزاف. واليوم البنات قلت خلاص لازم نوري لكم كيفاش نخدموا هذا الموديل، ماشي غير هذا الموديل اللي راني مدايرته هنايا. دوك نحط لكم الصور، يعني الطريقة اللي راح ندير لكم نفس الطريقة كيفاش تخدموا هاد les modèles اللي راني حاطت لكم الصور هنايا باش تشوفوهم. يعني بهاد الطريقة تقدري تستعملي كامل les modèles هادو، يعني تخدميهم وحدك. وثاني نوري لكم وين تشرو، وين تلقاو بثمن جيد يعني مناسب لكم. هنا بالنسبة للبنات اللي قالوا لي علاش طولتي ما حطيتيناش la vidéo والطريقة، وكاينه وحده ثاني يعني نقولها اختي ظلمتيني، يعني نقولها صراحة، قالت لي au moins كي تحطي هكا موديل ولا راكي تقعري علينا ولا، المهم حاجة كلمة هكا ما عجبتنيش الكلمة هذيك. قالت لي راكي تمسخري بينا تحطينا les modèles بلا الطريقة. اختي ما على بالكش بالظروف تاعي، اختي ما على بالكش بلي انا خدامه، ماشي غير هذا، ماشي غير هاد les accessoires اللي راني نخدم فيهم، عندي خدمة تاعي اللي نخدمها يعني كيما كاع الخدامين من الحد حتى الخميس وانا خدامه، ما عنديش الوقت، وعندي دراري وعندي عائلتي ثاني، لازم لكم على بالكم كيفاه. Bon donc نقول لكم ثاني السبه اللي خلاتني نطول، المستلزمات تاع هاد الطلبيه تاع هادوما les modèles ما عنديش، كيما المسامر هذوك، كيما les fermoirs، كيما المسامر و les fermoirs، يعني هذوما اللي خصوني باش نوري لكم. حبيت نوري لكم نوريه لكم كيفاش تدخلي ال fil وكامل، يعني هذا الحاجة اللي خلاتني نطول. هنا شوفوا البنات بلا ما نطول عليكم نروحوا direct للطريقة واش تسحقوا. هنايا البنات تسحقوا الجوهر الخشين، يعني شوفوا هنايا البنات راني نوري لكم الطريقة، ما نوري لكمش الكريستال ولا الجوهر اللي حبيتي نتيا، يعني هذا اختيارك كيما تحبي نتيا على حسب الطلبيه تاعكم. ولكن promis البنات نحلف لكم بربي سبحانه والله العظيم غير شحال من وحده تقول لي ديرينا دورات، ما نقدرش. حبيت هذه صدقه جارية نوري لكم من قلبي، تعلموا ديروها رزق لكم شغل تسترزقوا بها. هنا كما وريت لكم هادو هما المسامر البنات. نقطة واحدة برك، انا كي درت الموديل هذاك يقولوا لي كاينه واحدة الزبونه قالت لي غالي. نقول لك اختي هادو هما المسامر، المسمار هذا انا راني نشري في XD، يعني ال qualité المليحه تاع ال plaqué or اللي ما يحوش، اللي ديري له واش ديري له ما يحوش. هنايا ثاني les fermoirs، شوفوا البنات les fermoirs، انا نحب حوايج simples. هذا ال fermoir ثاني c'est un fermoir مخدوم la matière XD. هنايا كاين les pinces هادو تسحقوا ثاني les pinces هادوما. Bon les pinces البنات ماشي هذه اللي جاية platée، لا لا، تسحقوا اللي جبتها مع الاول، هذه هي اللي تسحقوها، هذه الخضراء اللي جاية pointue voilà. وتسحقوا ثاني fil de pêche اللي دايما لازم يكون في مستلزمات اي من اي موديل، يعني لازم يكون عندك. وهنايا نوري لكم البنات كيفاش تخدموا هادوما، كيفاش تدخلي المسمار، يعني هذا هو الموديل هذا، يعني الطريقة كاع راهي هنا. كي تدخلي المسمار هذاك في العقاش تاعك ومن بعد تدوريه ب la pince، لازم تكون عندك la pince هذيك الضرورية، لازم تكون عندك. ومن بعد كي تكملي كامل la quantité اللي عندك، توجدي كامل العقاش تاعك، توجدي هكا بنظام، توجدي العقاش اللي عندك اللي خدمتيه، وال fermoir et le fil de pêche باش تكوني à l'aise. تما اللي تبداي الخدمة تاعك. هنايا البنات نروحو نخدمو نوجدو ال fil de pêche تاعنا، نوجدو، pardon، نوجدو المسمار. نوريكم كيفاش تدوروا المسمار داخل la perle تاعكم. شوفوا، ندخلوا المسمار تاعنا داخل العقاش هذاك، voilà، يكون داخل. ما على باليش البنات، عندي الاضاءة مازال ما ريڨليتش ال problème تاع الاضاءه. راني درت veilleuse normale برك، mais ان شاء الله ندير لكم les moyens باش نبين لكم bien bien la méthode. mais هنايا normalement c'est clair، راهو يبان الموديل، راهو يبان، راهي تبان la méthode. شوفوا، دوري كي يدخل المسمار هذاك، دوري ب la pince تاعك حتى يدور، شغل ديري un nœud داخل. شوفي، وبالنسبة للكريستال تاني la même chose. شوفوا نتوما الكريستال والالوان، يعني يقعد اختياري كيما تحبي نتيا. هاهم ليك كيفاش ندورو. يعني à force à force البنات، c'est promis، chaque fois ندير موديل نديرو قدامكم، يعني تشوفوا كامل واش رايح حندير. الطلبيه تاوعي كاع نديرهم قدامكم، يعني باش تشوفوا، à part اذا كاينه طلبية هكا مزروبه ولا لازم نديرها على السريع. voilà، هاي لك الطريقة البنات كيفاش نخدموها. وكاين تاني البنات قريب le 8 مارس، قريب عيد المرأة، profitez ديروا هكا des cadeaux لنفسكم، لختكم، لخياتكم، الوالدة تاعكم، لعجوزتك، لسلفتك، لوستك. يعني علاش ما تبدلوش؟ العيد المرأة لازم يكون تبادل ما بين النساء، ماشي غير وحدة تحبيها ولا même تكون la collègue تاعك، même ماشي غير الحب، يعني الوالدة برك ولا الأخت. كاينين الناس يسحقوا ثاني الحب تاعنا، يعني لازم نشاركوا المحبة تاعنا معاهم. voilà، هنايا نروحو ناخدو ال fil de pêche تاعنا، voilà، ونجبدو ال fermoir تاعنا وندخلوه من، voilà. نشوفو، normalement راهي تبان، يعني طريقة واضحة. ندخلوه من الفراغ هذيك، هاي ليك، وديروا وتدخلوا ال fil de pêche تاعكم من واسمو، من هذيك وين دورنا المسمار هذاك اللي دورناه. voilà، هاوليك الحاجة اللي يسحقها هاد الموديل البنات. يعني les modèles هادو كامل اللي راكم تشوفوهم تقدروا تخدموا بهم السخاب، تقدروا ديروا بهم les boules هكا chargées تاع c'est des trios، يعني ديري les boules مع la boule هكا comme pendentif. شوفوا البنات، promis ندير لكم كاع les modèles اللي حبيتو، وانتوما ان شاء الله تسترزقوا بهم. voilà، وكاين تاني، والله يا البنات la vidéo هذه درتها يعني بالزربه برك، شغل حبيت نروندي service البنات اللي راهم يقولوا لي يا صبرينا ديري لنا الدورات اونلاين ولا كيفاش نجو نتعلموا عندكم. ما ندير ni دورات ni ما نزيدش المشاكل لراسي، حبيت نديرها لكم هكا من قلبي. والله العظيم يا البنات راني ندير لكم فيديوهات من قلبي، راني نجري على جالكم. وثاني خاصة البنات اللي طلبوا لي المستلزمات، est-ce que نقدر نبعث لهم؟ oui bien sûr، شغل تكونتاكتيني برك في الانستغرام ولا الفيسبوك وانا نبعث لها الطلبيات واش تسحق، شغل المستلزمات، يعني وين نشري انا اذا راكي بعيدة، اذا راكي، voilà. يعني المشكل البنات، pardon البنات، الحاجة الطريقة السهلة بالبزاف، وين لازم تركزي غير في كي تدخلي المسمار هذاك داخل الكريستال ولا الجوهر تاعك، هذا مكان تزيريه bien. وثاني كي تدخلي هاد الطريقه، كي نلحقوا المرحلة هذه، كي نلحقوا l'étape هذه وين تدخليهم في ال fil de pêche تاعك. هنا لازم تزيريه، يعني هذا تبوسيه الاخر، voilà لازم يجي مزير. voilà انا البنات ما كملت لكمش كامل حتى نكمل واسمو ال bracelet هذا، parce que درت لكم برك الطريقه، ماشي زعما درتو نكملو، ولا حبيت ندير نخليه هكاك مفتوح باش برك نوصل لكم الفكره، يعني اساسيات كيفاش ديروا هاد الطلبيه، يعني كي هاد ال modèle. voilà البنات اللي حابة تشري les pinces كيما هذوما، الخضرة هذه الصغيرة ولا الجوهر الكريستال، يعني اي حاجة تتصل بيا انا، يعني نقول لكم وين تلقايها، وين تلقاي، يعني اذا سكنه في Alger ولا نقول لك وين تلقايهم، كيما ساحة شهادة. voilà ساحة شهادة تلقاي واحد السوري ولا سليمان، هذو اللي يبيعوا الصوالح هذو، يعني بال prix مليح. voilà بصح كي تشري حاجة ولا زوج ما يحسبلكش بال prix مليح، يعني كي تشري بزاف صوالح يحسبلك بال prix تاع ال gros بالجملة. voilà mais généralement يخدموا بال détail، يعني ماشي ما كانش فرق بينهم وبين الاخرين. وشنو هو عندهم تلقاي le choix، تلقاي كاع واش تسحقي. voilà البنات راني نوري لكم الطريقة و même temps راني نهدر. قلت لكم حبيت برك نلونسي لكم هاد la vidéo اليوم، mais à partir d'aujourd'hui، يعني à partir من اليوم، وعد مني البنات نوري لكم كامل les modèles. المهم اتصلوا بيا في الانستغرام ولا في الفيسبوك، قولوا لي واش من الموديل اللي حبيتو انا نديره لكم، يعني وعد مني. ولي تسحق ثاني البنات السناسل تاع الفضة ولا اي حاجة تتصل بيا. ما تنساوش البنات، please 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 البنات، ديروا لي j'aime la vidéo وبارطاجيوها مع حباباتكم ولا مع صحاباتكم ولا في les groupes اللي راهم يديروا هكا المشاريع وكامل باش يستفادوا البنات. وديروا لي اشتراك اذا اول مرة تدخلي لقناتي، القناة جد مفيدة البنات، والله العظيم غير عندي مفاجآت بزاف بزاف لكم. كي نلحق 50K مشتركة في القناة عندي ليكم هدايا قيمة، يعني على بالي رايحين يعجبوكم وعلى بالي تفرحوا بيهم، خاصة العرايس ولا الأمهات ولا أي وحدة، يعني تستاهلوا كامل هدايا من عندي. Voilà البنات نخلي لكم انا خليت لكم انا الانستغرام تاعي والفيسبوك، ما تنساونيش بال j'aime والدعاء، وقولوا لي خاصة البنات واش راكم تسحقوا exact من les modèles باش تشوفوهم ونوري لكم يعني الطريقة كيفاش تخدموهم. Gros bisous بنات، تهلاو لي في رواحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، bisous.